هل سمعت يوما عن مباراة كرة سلة؟ استمرت كأنها لن تنتهي أبدا. كرة سلة وسلة ساعة توقيت. في عام 1981 التقى فريق روتشستر زينثز مع ميل لامبرجاكس في مباراة بدوري كرة السلة الأمريكي الصغير. الكل توقع مباراة عادية، لكن ما حدث كان أسطورة حقيقية. الوقت الأصلي انتهى بالتعادل. لجأوا لوقت إضافي، ثم آخر، ثم ثالث، حتى وصلوا إلى الشوط الإضافي السابع. وجه يصرخ خوفا. نعم، 7 مرات أعاد الحكم تشغيل المباراة. اللاعبون كانوا منهكين تماما، بعضهم بالكاد يجر قدميه، وآخرون جلسوا على المقاعد لا يستطيعون التنفس. حتى الجمهور نفسه تعب. البعض بدأ يغادر المدرجات، والباقون يجلسون في صمت ينتظرون النهاية. وبعد أكثر من 3 ساعات ونصف من اللعب المتواصل، أعلن الحكم النتيجة النهائية. روتشستر يفوز على مين 124-113. لكن المفارقة العجيبة أن الفريق الفائز لم يحتفل. برتي بوبر. لم يكن في اللاعبين طاقة حتى لرفع أيديهم، فقد خسروا كل قوتهم على أرض الملعب. وهكذا دخلت هذه المباراة التاريخ كأطول وأغرب مباراة في عالم كرة السلة. مباراة أثبتت أن الرياضة أحيانا ليست فقط عن الفوز، بل عن الصمود حتى آخر لحظة. لهب.